يا جدة يا جدة قوت يا جدة. انت ولد ليه تتبع خطوتي؟ ما يتبعش الا الخير يا جدة، وتراك الحين تظلمين. انا ما سويت لا شيء، لا يهين ولا شيء. وتكذب بعد؟ وراسك يا جدة. لا تحلف لا تحلف. اليمين تشادب يضرب الحالف والمحلوف عليه. مثل ما ودك يا جدة. ما يرني بذانك يمين الا وانا ابوه صادم. وش رايك الحين اعلمك من ساعه من ما اريد اسمع شيء يكويني. ما اريد. ما ودك اعلمك من هو اللي دس المال بفراش الغيث؟ ان ما كنت انت من يكون؟ ما هو انا يا جدة ولا امي. ليه؟ بي من يشيل معكو؟ هو ذا. من بالعرب براسه مثل ما براسكو. زين يا جدة، وش رايك الحين تمشين معي وخليك تشوفين الحقيقة بعيونك؟ زين أمشي وأشوف. منها منها يا جدة. شوف البنت تروح يم بيت أمها الزاعة. هذه البنت ما هجت تجيب لي الخير. جدة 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 تروحين وتتركيني وانا بالبلاء مبليه. أشوف ما طاب لنا الإقعاد عند العمة. وكاد لقت النوم ياخذها، وعساه ما يردها، وعسى خطوتك يا شوف تزيد بيك وتهدج هد. الحين بدي اروح انام، وباكر نشوف ايش نساوي بيك يا شوف. عم هلك يا جدة، عم هلك. أنت وين جايبني يا ولد؟ جايبك لأجل تشوفي الحقيقة. وين هي الحقيقة؟ الحين تشوفينها يا جدة، الحين تشوفينها. لكن بالأول أريد أعلمك شيء. ما حد يترك عناد بدرب وما يلد بوجهه. زين يا جدة؟ علامك يا جدة خايفة. أنا جبتك هان لأجل أبوس راسك، لأجل ترضين عني. وهي حبة من راسك. الحين تناديني عناد.
وين المال؟ صحيني ودي الحق جدوع الحين وان حد سالك عني قولي طلع بثر الشيخ. زين زين الصباح نكمل الهرج. الهرج اللي ما منه رجع ما له لزوم. اسلم عليك. مالي على التعب يا رجال، خلنا نريح حال وخلي واحد منكم يكشف الدرب وخلنا نمشي. ابشر يا شيخ. السوالف الناقصة ما تجيب إلا قلة النوم. ما يشد راسي لفراشي الحين أكمل الناقص بسالفتي. حلها عند العجوز. هي سالفتي حلها عند العجوز. متوكل هالعشبة هذه تخضح بالنوم الباك. ايه متوكل. زين كنسى له بالماء واول ما ينام نشيلها لعند عمي رمعي. كزيتها ونشيله. يا الاخو سلامك. مالك رغبه بالماء؟ ايه اعطينا شرب. ايه زين عواف يدي شاذا. يلا الشيخ الجابة. هيا ودوه. حمد الله عليك يا الجازي. لو الميت ينحسد كان حسدته على هالفرسان النشامة وعلى هالخلف الزين. بارك الله فيك يا الشيخ. صدقت يا الشيخ رحمة الله عليه كان يشوف اللي ما ينشف.